هاي الهواء صار له 3 ايام، هاي الفرخة بعد ما تطير من ورا الهواء. لا اخذ تولي لما طيرها بيل كبار، طير كم كبير وياها. والله خلي يشيلنها. شنو صار 3 ايام ما طالعه، ما اقلع شو اسوي لها، بس خرجها خلي يقوى جناحها واعزلها ارجع. يا طير ذاك رعد له رحيم. ورحيم يخاف اكيد رعد. غير فروخ. رعيد بس شنو يا فروخ ما عندك واحد. مخاليف صار عم ذني. لا اعزلها والله وياهن. لين شو خرجها بعد هنا هاي؟ ما طلع يستعد الجناح الطير عدل قامت. لا يا ابني. باكر اطيرها لا مو هوا بعد شو تسوي؟ بلكي توقف الهوا للعصر. لا صار 3 ايام باكر. هذا الصيد شباب، هذا التار الأحمر. هذا الصيد بس ما صورته من صدته. هاي الحمر طايرة هلا. شباب لا تقصرون بالدعم، الفيديو لايك اشتراك. اقولك هاي ليش ما مطيرين صدق؟ ذني والله زاد. وينه؟ اقدر ايوه اللي اقدر اجيب هذا. شو السخن بي؟ يا المنطقة. هذا مو اثنين ثلاثة خلاص ما طايرة. شنو؟ ايه هاي السمر طايرة طايرة خليها. هلا ايش تسوي؟ حاطه في القفص شو تسوي بيه؟ لا ما عبال الهوا خاف. لا خاف فكش الفرخة هسه شوي طير. لا يا معقول. والله لو بتقول خلاص قام فوق. يا بلا شو تسوي؟ خلي اخذت له هو يعرف شو اسوي. لا والله خاف مو عليه. والله بس طرن ثقلنهن. ايش بيه؟ ذاك يوم طايرينها ايه؟ كانت تبورة بسحاب رجعت لها بالبري. بس شنو الجمال الحاملته؟ ايش صار بيها؟ غير انخلع. خلي انخلعت ايش عندنا فيها؟ بين جيران الجوا صعدت. خل هذا يطير التور مالته حتى ترجع تطير ورا الفرخات. خل هذا يطير التور اللي يطيرها. هو فرخة على موديك. غير اكبر بلا طير التور ويا الحمار. ها؟ مو قلت لك هو راح. ايه هسه تعبر الفرخات. يا شباب الحرب طير هم طير فرخات. سليا بلكي تعبر من يمه. هاي خلينا نقطع بين ما في شي طول تروح اللي غاد علي بلكت. هو خلاه يطير بالبداية. هي ما تعبر والله، لطشت هذه الفرخة. لا هوا ولا شيء. 5 ما بيه. بدون هواء تعبر وحيتها. بالهواء ما يقدر تطير، هي فوق. هاي ذاك اليوم كشها شافني بعد ما طير. من شاف ذن طايرة. إيه يهبد هناك بعيد. نقطع وارجع. رعاية طير التور. ايه شفت جوا تور. ايه طير التور للفرخات الحمر حتى تشبك، حتى بعد ما ترد له، لا حيطير له الحمر. ايه خبطت وياه، طير الحمر والتور سوا خبطها. ايه هذا خوش على تاسع شوفه كثير. يوقعها والله راح نصها وقبل فيها. هلا ذا جماعة خبطت بيهن. طلاب الصبح وايد طيروها. ها؟ يا بس غير تروح كلها. والله هوا من ساعة ورقدت بالهوا. هاي حطت الطيور شباب، هاي حطت الطيور. ليش؟ لا نشره للبيع، نشره للبيع. اي اي سوي له تعديل. راعية شي كنت عنكم.